وآله وسلم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى أرواح آبائه وأمهاته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وجميع الملائكة الله المقربين وأهل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين وإلى سيد التابعين ويس القرن وأصولهم وفروعهم رضي الله عنهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى أرواح القطب الكبير سيدنا أحمد بن عيسى المهاجر وإلى سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وإلى أرواح قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد سيدنا الحبيب عبد الله بن علوي الحداد وإلى سيدنا عبد القادر الجيلاني وإلى سيدنا أحمد البدوي وإلى أرواح سيدنا أحمد الرفاعي ثم إلى ساداتنا ثم إلى جميع سادتنا صفية المحققين والعلماء العاملين والأولياء الكون أجمعين خصوصا إلى أربعة الأئمة المجتهدين ومقلدهم في الدين وإلى سيدنا الطائفة الشيخ الجنيد البغدادي ثم إلى أرواح سادتنا بعلو من مشارق الأرض ومغاربها في برها وبحرها ونخص خصوصا إلى قطب الرباني الشربوني الشيخ شريف هداية الله وإلى جميع الشربوني صلاحائهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين
أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله
بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفينا شر الظالمين يا قوي يا متين اكفينا شر الظالمين يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أفضل ما قلت أنا والنبينا من قبلي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
إلا الله لا إله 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن الصحابة رسول الله أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وأصحابه وذريته أن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرار منوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى ثم إلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصوله وفروعه وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرار منوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم الأرواح
سيدنا وحبيبنا وعمداتنا وصاحب الراتب قطب الإرشاد والبلاد وغوث العباد الحبيب عبد الله بن علوي الحداد وأصوله وفروعه وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم الأرواح الأولياء والصالحين والأئمة الراشدين ثم الأرواح والدينا ومشايخنا ومعلمين وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم الأرواح أموات هذه البلدة من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد المنعمين حمد الذاكرين حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الآخرين. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في كل وقت وحين. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا وإياهم بالعافية والسلام وحققنا وإياهم بالتقوى والاستقامة وعزنا وإياهم بموجبة الندامة في الحال والمال إنك أنت السميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا في الدين ولمعلمين وأصحابنا ومن أحبنا فيك ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك
الستر عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا حيث كنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خيرا جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خيرا جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خيرا جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا يا الله لنا بالسعادة والخاتمة بالسعادة يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة والخاتمة بالسعادة يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة والخاتمة بالسعادة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين واعف عني يا كريم واعف عني رحيم واعف عني عظيم اللهم بحق الفاتحة بسر الفاتحة وبكرامة الفاتحة وبمعجزة الفاتحة يا منزل الفاتحة وبجاه من أنزلت على سورة الفاتحة
يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبد يغفر ويرحم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يسر لنا أمورنا ولا تعسر علينا وحصل مقاصدنا واقض حاجاتنا يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ودينا قيما وعملا صالحا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا يا الله في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Para hadirin sekalian, jamaah remajawan dan remajawati yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Selesai kita membaca zikir dalam Ratib Al-Haddad. Semoga wasilah kita sampai kepada baginda Rasulullah, kepada para sahabatnya, kepada ulama-ulama dan kepada pengarang kitab ini. Dan semoga kita mendapatkan berkah ilmu daripada mereka semuanya. Amin ya rabbal alamin. Kita lanjut kepada bahasan kita tentang masalah bahasan di kitab Zadul Ma'ad. Wa an ba'diz zuhadi qala man adhnaba dhanban wa huwa yadhaku fa inna Allaha yudkhiluhu an-nara wa huwa yabki wa man ata'a wa huwa yabki fa inna Allah ta'ala yudkhilhul jannata wa huwa yadhaku. Dan dari ba'duz zuhad ia berkata, ini ba'duz zuhad itu sebagian orang-orang yang zuhud kepada Allah ya. Ia berkata, barang siapa yang melakukan dosa sambil tertawa, maka Allah akan memasukkannya ke neraka sambil menangis. Ya. Kalau ada orang yang bangga melakukan dosa, dia maksiat, dia tertawa. Dia zalim, dia tertawa. Dia berbuat maksiat, dia tertawa. Maka nanti Allah akan memasukkan mereka itu ke dalam nerakanya sambil mereka itu menjerit-jerit dan menangis-nangis. Dan barang siapa wa man ata'a wa huwa yabki fa innallaha ta'ala yudkhilhul jannata wa huwa yadhaku. Dan barang siapa yang taat kepada Allah sambil menangis dia, maka Allah akan memasukkannya ke surganya sambil tertawa. Ya. Siapa saja yang tertawa, bukan sekedar Allah yang tertawa tersenyum, tetapi malaikat-malaikat juga tertawa. Kenapa? Menyambut kedatangan hamba Allah yang benar-benar taat kepada Allah, yang benar-benar ikhlas kepada Allah dalam ibadah dan juga keyakinannya kepada Allah.
Maka kita diharapkan untuk tidak dan jangan pernah melakukan kemaksiatan itu, apalagi kalau kita iringi dengan tertawa, seakan-akan kita bangga. Ya, dulu sempat cerita viral, ya, ada tawuran antar sekolah. Begitu ditangkap sama polisi, diinterogasi, diwawancara, apa jawaban dia? Merasa puas dengan mematikan seseorang dengan senjata tajamnya, sambil tersenyum dia, ya, merasa puas telah membunuh seseorang itu. Itu sama ketika dia membuat atau melakukan maksiat itu, diiringi dengan tertawanya dia. Ya, nanti suatu saat, kalau alam dunia sudah tidak ada, manusia masuk kepada alam akhirat itu, ada hari pembalasan di sana. Maka orang-orang yang demikian itu Allah akan masukkan ke dalam nerakanya sambil dia menangis-nangis, menjerit-jerit itu. Sementara tidak ada lagi pengampunan, tidak ada lagi rahmat di sana. Ya, tidak ada lagi pertolongan-pertolongan yang Allah berikan saat itu. Sudah tertutup pintu pertolongan. Justru sebaliknya, di setiap kita beribadah itu, sholat kita, tahajud kita, ya, yang kita lakukan sambil menangis, bukan hanya mengharap ridha Allah, tetapi menangisnya kita sambil mengingat dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Dalam ibadah kita, sujud kita, tunduknya kita kepada Allah, lalu kita sambil mengingat, ya Allah, sujud saya nggak seberapa, ya Allah, ibadah saya tidak seberapa dibandingkan kemaksiatan yang pernah saya lakukan. Iya, dibandingkan dosa yang pernah saya lakukan, ya Allah, saya khawatir Engkau tidak mengampuniku, ya Allah. Sambil dia menangis tuh, menangis saja. Iya, maka nanti yang demikian itu Allah akan memasukkan ke surganya itu sambil tertawa dia. Siapa dianya itu? Ya, orang yang masuk surganya itu. Sambil tersenyum Allah, sambil tertawa malaikat-malaikat itu. Wa an ba'dil hukama, dan dari sebagian orang-orang yang ahli hukum, ya, dan dari sebagian hukama, la tahkirudz dzunubal shighar fa innaha tatasya'abu minha dzunubul kibar. La tahkirudz dzunubal shighar, ya, la tahkirudz dzunubas shighar fa innaha tatasya'abu minha dzunubul kibar. Janganlah kamu remehkan dosa-dosa kecil, maka sesungguhnya akan bercabang menjadi dosa-dosa yang besar. Ya, jangan remehkan dosa yang kecil. Kan ada sebuah makalah mengatakan, la saghair wala istimrar wala kabair ma'al istighfar. Tidak ada dosa kecil yang dilakukan terus menerus. La saghair ma'al istimrar. Tidak ada dosa yang kecil kalau dilakukan terus menerus tuh, pasti lama-lama numpuk dosanya. Kenapa? Karena kita menganggap remeh ini. Kita ngatain orang, kita fitnah orang, kita berbohong, terus apa lagi, kita zalim, kita makan harta yang gak halal, ya, ada yang kelihatannya bukan hak kita, kita ambil gitu misalnya. Ya, kadang-kadang yang ngatain orang aja deh, dosanya kecil, tapi kalau kita lakukan setiap saat, setiap hari itu, ya, la saghair ma'al istimrar. Tidak ada dosa kecil kalau yang dilakukan terus menerus. Kenapa? Jadi numpuk dosanya, jadi besar dosanya. Wala kabair ma'al istighfar. Tidak ada dosa besar sepanjang dia terus menerus beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama kalimatnya dengan ini,
la tahqirudz dzunubas shighar fa innaha tatasha'abu minha dzunubul kibar. Ya, janganlah kamu meremehkan dosa-dosa kecil, maka sesungguhnya akan bercabang menjadi dosa-dosa yang besar. Tuh ya. Nah, ini dia nih kalimatnya. Dari wa'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, dan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya ia bersabda dalam bahasa lain, la saghirata ma'al israr wa la kabirata ma'al istighfar. Tuh ya, bahwasanya ia bersabda tidak ada dosa kecil serta ya mengkali, yakni dengan terus menerus, dan tiada dosa besar yang disertai dengan beristighfar kepada Allah. Oleh karenanya malam ini kita mengambil pelajaran bahwa yang pertama, hati-hati dengan pekerjaan kita. Kita diingatkan bahwa barang siapa yang melakukan dosa sambil tertawa, maka Allah akan memasukkan kita ke neraka sambil menangis. Itu yang perlu kita ambil hikmahnya di sini. Dan barang siapa yang taat kepada Allah sambil dia menangis, maka Allah akan memasukkan ke dalam surga sambil tertawa. Ya, terus ingat-ingat dosa. Jadi orang yang bijak itu adalah orang yang selalu mengingat dosa-dosanya. Gitu. Jadi zikrul dzunubil madiyah. Jadi kalau orang yang bijak itu adalah orang yang zikrul dzunubil madiyah, orang yang selalu mengingat dosa-dosanya yang telah lalu. Ya. Dan apalagi wa nisyanil hasanatil madiyah, dan dia selalu melupakan kebaikan-kebaikan yang pernah dia lakukan kepada siapa saja yang telah lalu, dia lupain tuh. Nah, jadi besok-besok kalau kita berbuat baik nggak usah diingat-ingat. Ya, kalau kita punya salah harus diingat-ingat, terutama punya utang gitu. Ya, yang punya utang, nah ingat-ingatin. Kalau dia punya utang, nah ingetin. Ya, yang diutangin juga boleh ngingetin, bukan nagih, ya, ingetin. Supaya apa? Supaya dia terhindar daripada kemaksiatan. Tuh. Nah, sampai di sini ada yang mau nanya? Ya, saya minta maaf ya, agak terganggu sedikit nih, apa batuknya luar biasa. Tadinya sih enggak. Ya biasa kalau anak-anak segini kan kalau ngebully orang tuh ya demen, kalau ngebully orang sambil tertawa itu. Kira-kira itu dosa apa kagak itu gitu. Ya kalau ngebully mah dosa. Iya. Ustaz, dosanya besar apa kecil? Dosanya kecil. Ya, tapi kalau setiap hari ngebully lama-lama gede juga itu. Ya. Ustaz, ini kan bercanda. Nah, kalau yang dibulinya dia nerima itu bercanda sih nggak masalah. Tapi tetap ya nggak bisa. Baik, memang kalau bahasan ini jarang banyak menimbulkan pertanyaan karena memang insya Allah sudah paham lah kalau yang demikian ya. Nanti kita boleh bahas-bahas yang lain. Ya, kalau kitab Zadul Ma'ad itu agak sedikit menarik sebenarnya kalau kita perhatikan itu tentang kehidupan sehari-hari itu. Ya, insya Allah. Kita masuk di halaman 9. Nanti suatu saat masih di halaman 9 kita bahas yang lain. Barangkali itu saja dulu ya. Yuk sama-sama kita tutup dengan doa. Kita mohon kepada Allah
agar kiranya Allah memberikan pemahaman buat kita, Allah berikan pahala yang berlipat ganda buat kita, dan tentunya Allah catat apa yang kita laksanakan ini, yang kita lakukan, kebaikan-kebaikan dari semenjak kita bangun tidur sampai saat ini, Allah jadikan sebagai satu catatan amal ibadah yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Adapun kesalahan dan dosa kita yang kita hasilkan dari semenjak kita bangun tidur sampai saat ini, Allah ampuni segala kesalahan kita. Ya, Allah berikan ampunan atas apa yang kita lakukan dalam dosa-dosa kita. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ammana bil ghufran, ijma'na 'alal iman waj'alhu lana hujjatan lana la hujjatan 'alaina. Wanzur biwajhikal karim ya karimu ilaina. Allahumma zidna 'uluman nafi'an warzuqna fahman wasi'a, amalan mutaqabbala, rizqan katsiran halalan thayyiban. Allahumma inna nas'aluka hifzal mursalin wa fahman nabiyyin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.